سلام دحن دوعلكم زغوركم تملكتنا على سنبت قطري ساعه 6 فران زحرنا يوم زيناتات حيزه قريبه له مس زيناتات الساعه هافتو غبرو بمداي ملكت قانقوا دما سلمون هايلو مسملا سميا ستوديو تلفزيون تقرا حابيرناكم كنصنحنا نمكتالكم اقدم مسكينه حزيز معبولو زلو عالماوي جيوبوليتيكاون قطباون لوطታት ኣብ ግምት ብምእታውን ብምትዕጽጻፍን ሞራን ትግራይ ኣብ ሙሓስላላው ግዛትን ብሄራዊ ረብሓታትን ሓድነቶም መስጢሞም ክሰርሑ ይግባእ ተባሂሎም ብምኽንያት ምኽባር በዓል 51 ዓመት በዓል ለካት 11 ሞራትን ካልኦት ሰራሕተኛታትን ዝተፈላለዩ ኣብያተ ዕዮን ዝተሳተፍሉ ዘተ ተሳሊጠሎ ገብረ መድህን ተወልደ መድህን ነቲ ዘተ ተኸታቲሉ ዝስዕብ ሰብሳብ ኣሰናድየሎ بمخنيات مخبار مبل 51 عامت بعد لكاتيت 11 مهوراتن كالوت سرحتنياتات سفلالي ابيات عيون استساتفلو ابو اوتاو كونتات تግራይ ዘደበዘተ ተሳሊጡ ህልዊ ኩነታት ዓለም በመንጽር መጻዕድል ትግራይ በዝብል ርእሲ መበገስ ጽሑፍ ዘቅረቡ ኣይተሓጎስ ገብረ ክርስቶስ ሕዚ ኣብ መንጎ ዓበይቲ ሃገራት ዓለም ዝካየድ ዘሎ ንሕንሕ ዲሞክራሲን ሰብኣውነትን ዝዳኸሙሉን በዓል ጉልበት ተጠቃሚ ዝኾነሉን ኩነታት ከም ዝተበጽሐ ይገልጹ ዝሓየለ تمارز بحال زنوراني عالم لخم حقي زلوب كاستمري لو زبحال مورال زبحال عالم لخ كبرتها زبحال سؤالنا زبحال يلا نحزي سلوف تكالت عدتها زر زلون زيناي جان كنا زبحال زنور جينوسايد زبحال زنور جزع زبحال زنور يسر سلوف حيال زدوليو قلوة زغور الخناتات ناتفتر مصيو بمخنيات إداءتاونت هاجرات وصائي إثيوبياون منقلقال بوليتيكاون قطباون عامتات كم زغاطما زحبرو أيتحاغوس مهورات تግራይ ዓለማውን ዘባውን ጂኦፖለቲካውን قطباون ኩነታት መሰረት ገይሮም ንመሓስል እላው ግዛአትን ብሄራዊ ረብሓታትን ንምርጋጽ ክሰርሑ ጸዊዖም ታዝደልያ ትግራይ ከረጋግጥ እናነውዕን ናደሜንት ወይ ናነውዕትን ናደሜትን ትነብር ትግራይ ወይ ናነውዕን ናደሜ ዝነብር ትግራይ ኩሉ ይውል ኣብዚ መዳይዚ ኩሉ ዝግቦ መፍትሒ يدلي بلاد اندتر كندي جزي دمنا فسس خنبر كندي جزي ولدنا قبرنا خنبر تاي زي تخفله نزعدن محلاو تاهيلو تግራይስ تاي زي كفلنا يا نغرل لا አላውን ትግራይን አመጻዕድ ትግራይን ግን እንት አው መጻዕድ ትግራይ ምርጋጽ ለማ ናይ ህዝብ ወሳነት አክሰብተ ምግባርን ግን ፈላላይ ክልሆነ ያው أفتي ما بجس صحف رئيتو ذهبو تساتفتي تاريخو زعق بولدو أم هناسن هفتتاتن سقاتاتن تقراي أم ردأن مريحنات نمت خابز حقز تكال أم هناس بوتخرات كسر رحي قبايلو كم تقارو زلنا بوتاز فلادي مسلني أمنا يوين ناي بيس كيبينج ميشن تاي ترى خمسة نورا ناي فلادي نوعلنا كافت زقاتمانا جنسداوي وقون نوعلنا ناي مكل خال عقمناون تاي كم زنورا يمثلنا علم تردي يمثلني أب استراتيجي كوا لنا إلنا لنا سوف استراتيجي كوا زي موارد كقرنا زخولو قدات نتحليهمنا نسون كم يقدر أنا سجان غيرهم سكرتو العلنا معدنا العلنا كان سجاناتهم كلنا توريزم كنا العلنا خلينا خالنا ولا كنا خلينا ناي تقرأ حفتي كل مدى كله تقرأ وايك فولت أنا مقبرنا ناي مردان حزم السن عرس وصانا انت الكاسي بخسرنا تحزنا خ هفت خن زي بلنا سلازي أبزي زلنا كله تقراوي ناي تقراي هفت جنت أور راوندد كردا ناي مقبار قداي تقراي حزقت إمواكاب زلو بهراو حدقان خطوات مهورات تقراي حادنتهم مدلدال قند مواص يزبولو اتم تساتفتي عالم بس يحطو زلا درجة بمجنزاب وشتاو عامتات تقراي بمتخابن دبلوماسياوي بوليتيكاون قطباون لوت تاتن ممسا العل ربرب كم زحتت يزاربو حزبنا رجع زبل احنا تخابينا نوقع توينا الناس زاناتنا نحنا ربش ناس نتهزب نربشو سوازي كلنا ولبتن نقبر تكامل هاختا ناي ايديولوجي ناي هايمانوت ناي غلا ازما صقاي هم تعنتو زبال زنبره غزاي زهونه حساب تمرص دما ياو ناي تعد بوليسي خون يغزء تግራይ ዲሞክራሲ በኸምዚ አተክል ትኽእል አይፋል በኸምዚ አተክል ትኽእል ወይ ከምዝ መሰለ ይዘልያ አይፋል ከምዝ ወለ ይዘልያ እዝማ መጽኸለሎ مصلو او سلتها تعاس كم يبيل كحت باس يعني زيرداني بزعوا تكنولوجي بزعوا تدرو عقمي بزعوا ايكونومي عقمي كاب دخنت موصع كنوقع انت خوينا ون تي دبلوماسي عقمي ون بتعمل كل في مينا زلو سلازخونه بتحزن نحسو زلنا او خلي يكونن كاوزي وصينا زحاسب راسينا كنفطر زلنا لؤلاو خبرنا خنملس لنا يا لؤلاو نتግራይ حق منغستاو لؤلاو نتግራይ كرغاغص لو እዩ ካብኡ ሓሊፍና ከዓ ዝተማለአ መሰል ዓርሰ ውሳነ ህዝቢ ትግራይ ክንረጋግጽ ክንክእለልና
أفتي زتسترخبو أبال مأخلاي كوميتي هوحات بروفيسور كنف أبرهان كاب منقل قال سلطان أخصم جميرو كساب قربا أوانات تدقاقام زقات مفتناتاتن حلخلخاتن مفتاح مهورات تاريخ عاقبهم تقراي نابزحش بركة كسقاقرو مهورا وقبهم كفصومي قبايلهم كمتن مهوران تاريخنا فليتنا بحلنا كبرتاتنا تلابيسنا دول حدنتنا تنهنس اتكاب تدقاقام عنكليل نخبل زبنات أنحق عزو زي أبزح لفا 50 عمتات زلا جميرو زنبرة ناب زلا على براخة نخط ديب أبز قبر قعزو قبونا خمل نسعوت بمتمماني بيراوي حدنتنا نمحاصر سوساننا بزبل مري حساب أب بورت السودان أتبران مبل 51 عامت صنبل بعلكات 10 حدا بدمكة تخبيرهم محبر تجارو السودان جنفر سبورت السودان حبريتا كم زملاختو مبل 51 عامت لدت زباويان حرنة تجراين صنبل بعل 10 حدا لكاتيتن مغنيات بمقبار تجارو نبرت تكبابي إيرتراويان سوداناويان بحبار أب بورت السودان بزل على صنبل كم زخبر وحبيرهم أبو منبرن مكتل أبو منبرن محبر تجارو السودان جنفر بورت السودان أيتا كحساي قبر سلاسن مبرهتهم حقوسن قالوت دقفت قالس حزب تجراي زخونو سوداناويان إيرتراويان ركبن محزنة توم حزبتات زيادة تناخيرو كم زغصل أبت أوان حبيروم كبل ركب حزبي محبر تجارو السودان أيت ميكيل بولا قليزهم بتمساسالي زعبا محبر تجارو السودان جنفر أتبراون 10 حدا لكاتيتن مبل 51 عامت لدت زباويان حرنة تجراين بستفلالو مدلوات تخبيرومهم حزبنا أب كبيد سجم كوين يو تبع زحلفو زلو زبلو أبو منبر محبر تجارو جنفر أتبرا أيت اسم الله شبرانه فرتات لكاتيت عطعيتنا بمحاز كل مداوس أجماتنا بزلاقنة إن فتحلون قال إن أتولن بعل خوني قبايلهم دقفت حزب تجراي زخونو لعلو تسمزن بركز زبولو نبرت تكبابن سوداناويانن أفتسن بالبعل استرخبو خوينهم أب منغوز بتجراين حزب سودانن زصنحن أينوح أوان محزنتهم زيادة برتعهم كم زوصلوا له تزاربهم كبلو أيت ميكيل بولا وسيخهم حبيرهم أب مرحتي حوحات ببقوانو زقات مجمعات أب قالس حزب تجراي ناي بعلم قالت اوصلوا يحضروا ولا كوان تنبرو فتناتات تتصاويرو زقالس حزبن امرار حان تهانيصو بمنبارو غنا نابعاوت كم زبصحه نبارات تغادلتي وردات انقوا ملاش غليصوم حزي تفطير زلو مجمع عن تجراي كبيد واغا زخفلا بمخانو مرحت تجراي زلو مفلالاي بزته بمفتاح حدر لكاتيت كفصمو اتوم نبارات تقالستي وسيخم غليصوم لو نصبصاب نغوس ماره غبر مسقل كيروس كم صعب كارباوي بحوحات ناتمرحز تخايده حلف برتاوي قالسي اب زحصر اوان مليونات زعسله قبل عليك ساب تحتي حلفنت وسد زتود مرارحان حزب بمبارو مستنكراو عوت كركب كم زخاله نبارات تقالستي وردا طانقوا ملاش يزربو حزبي أبغون حوحات أبغون تعلمها خسلف زجورو هذا وانا نجر ياو تي شعوز نورت حساسبة أنا كفلزوي أني رشعو بتيز حلف سرعات عريو سنسني لسلز نوري كابزين من لقاقون مريح ودب يدلس لز نوري مريح ودب رخي بخاء تحزبي أبغون حوحات سلفو نتز نوري سرعات دوقو كبع لجميرو تقاليسو نتز نوري سرعات زي فتحوز نوري سرعات كوجر غير وإي مالتي مسل ديمقراطي أمن رخينا فتود كأوت حبرة تسوون بمسرت ودبيلو الرأي يكون كله أتحزو كنت تودو أفتح حبرة تسوقريو كاب أنا كبلع حزبي يبلع نال قريو كأوكن حبرة تسوون توديو بقى دودو كاستماقر غيري كأو دوات تدمشاو صفف للودو أينو ما أخلاي كوميتي يكون ترى تجارلاي أبحنت رحباي والعنيرم تجارلاي وجنينة البحال جبوز البحال يفلت النير تانجراون يا أخلنا نبلي تجبر ذرولو كسولة زخالة جن حق النت نيرو ما أخلاي كوميتي ترى تجارلاي البحال ينبرن تجارلاي ون كافزوي في الليل كافزوي تمجينا كافزوي تخدينا لتعود كنا تقالوا لخيلنا إنا سلازي كاب لعلي جميروش كاب تحتي حدا عينة تحساس وانيرو مالت
ውልቃውነት ዝበሃል ነገር ኣይነበረናይ ብለካይት 11 ዝተረኸቡ ዓወታት ብዙሓት እኳ እንተነበሩ ተመክሮታት ተቃልሲ ዓቂብካ ናብ ወለዶ ኣብ ምሕላፍ ክፍተት ስለ ዝነበረ እቲ ዝተፈጸመ መስተንክራዊ ታሪኽ ናሳሰይ ኸይድ ብምህላው እቲ ዝተፈጸመ ጅግንነት ብዝግባእ ክዕቀብን ወለዶታት ክመሃሩሉን ክስርሕሉ ይግባእ ኢሎም እቶም ነባራት ተቃለስቲ መስዋዕቲ ምኽፋል ጥራሕ ዘይኮነስ ናይቲ መስዋዕቲ ፍረውን ኣብ ትግራይ ጥራሕ ዘይኮነስ ከም ሃገሩን ለውጥ خمس ዝጀመረሉ ሁነታት ስለ ዝነበረ እዚ ብትክክል ሕዝውን ናብ ተሐድሽ ወለዶ ክሐልፍ ኣለዎ ካብ ላዕላይ ካሻብ ታሕታይ ውድባታት ከስጢምካ ለሕብረተሰብካ ጽቡቕ ኣራዳድኣ ኣው ጽቡቕ ኣራኣያ ሓድነት ከደልልካ ብዙ ክዕቀብ ኣለዎ መበል 51 ዓመት ምጅማር ዝተወደበ ዕጥቃዊ ቃልሲ ለካይት 11 ኣብ ዝኽበረሉ ዘሎ እዋን ኣብ መራሕቲ ትግራይ ምግማዕ ዘጋጠመሉ ሓድነት ህዝቢ ኣብ ዝለዓለ ሕሉ ይኽበር ብምህላው መራሕቲ ትግራይ ነዚ ብዝግባእ ተገንዚቦም ዘለዎ መፈላላይ ብዘተፈቲሖም ሕድሪ ለካቲት ክፍጽሙ ከም ዝግባእ እቶም ነባራት ተቃለስቲ ይገልጹ እዞም ሕዚ ዝረኣዩ ዘለዉ ምልክታት ኣብ ምግፋሕን ዘይ ምግፋሕን እምበር ነይሮም እዮም ቶም ጸገማት ማለት እዩ እንተኾነ ግን شعو زنبره بالحت حزون كنت قمول لنا كنت قمول له وحزب الامنه لنا مالي تناي قدم حدنت نيره خز تلهلو اوي بصح نيرو خازقنا مفرقراق مصيننيا بقى ومبر انا يكحس ومبر انا يكحس او زي تفناجللو زفناجل خزوين وهي بوق وهي بحاده تليخونس بسممع غيرها ا حدا ومبر خوينخا عليخا تعالاليخا ا حدا راددا كبصحلو ولدنا كنت زارو تايبلو بمغوغو ان انجرا سنكيتنا نمغب زي مغوغو زنبر سب يلي انچوا دما صلايت ناي سبيا ني انتزامو غوغو تحلف زانچوا كويلم يزارو ولدنا ني انت حزبنا دصغمزي ترينا ولا تا سلطان خز تترفنا ناي تግራይና ትግራይ ከም ህዋሓቱን ከም ውድብ ኮይኑ ክወዳደር ምዘለው ውድባት ምስ ፌደራል ክረዳዳ ኣለዎ لمنتي أنا ودعي تزبل خناتاتي متسق بالسلطان شمايا بحلفنت شمايا زي كونس تحقي الحبرة السول مدحان كلهم تشاميهم لتحق مسمر حيزهم وحبرة السوق مرحو له مبل 51 عامت بهراو بعال لكايت 11 ابا عاوتن قال حزب تግራይን ዘለዋ እጃም ተገንዚቦም ሎም ጥራሕ እንተይ ኮነስ ወትሩ ከም ዘኽብርዋ ነባራት ተቃለስቲ ወርዳ ጣንቋ ምላሽ ሓቢሮም بعد لكاتيت 11 مغنيات بمقبار استخايده كللاوي وددر حتون ملسن تاريخنا جغننتن ولدنا كنفلط حقيزنا يكبلو تودادرت تمهارو غليصوم تمهارو نزيز غلصو مبل 51 عامت لكاتيت 11 مغنيات بمقبار كاب زواتات تግራይ ዝተወጻጹ ተምሃሮ ውድድር ሕቶን መልስን ኣብ ዝተሳለጠሉ መድረኽ እዩ ገብረ እግዚአብሔር ገዳሙ ነቲ ውድድር ሕቶን መልስን ተመልኪትዎሎ مبل 51 عامت 11 لكاتيت مغنيات بمقبار كاب زواتات تግራይ ዝተወጻጹ ተምሃሮ ውድድር ሕቶን መልስን ኣሳሊጦም ምክትል ሓላፊ ቢሮ ትምህርቲ ትግራይ ኣይተ ገብረሃንስ ፍስሓ ከም ዝገለጽዎ እቲ ውድድር መዓጽልታ በብኣብያተ ትምህርቲ ይካየድ ናይ ዝነበረ ውድድር መዛዝም መድረኽ ምዃኑ ብምሕባር ተምሃሮ ታሪክን ጅግንነቱን ወለዶም ንክፈልጡ ዝዓለመ ምዃኑ ገሊጾም ክልል ደረጃ ነካይዶ ዘለና ውድድር ሕቶን መልስን በቢ ኣብያተ ትምህርቱ እናተኻየደ ናይ ዝጸንሐ ክልላዊ መዛዘሚ ፕሮግራም እዩ ዕላማ እዚ ፕሮግራም ሓደ ትበዓል ንምስትዋስ እዩ ካልኣይ ድማ ኣብ ማእዲ ትምህርቲ ዘለው ህፃናት ትግራይ ናይ ወለዶም ታሪክ ክፈልጡ ክርድኡ ምእንታን ኣብ መጻጻእቲ ቃልሲ እንታይ ይመስል ከም ዝነበረ ብመልክዕ ሕቶን መልስን ከምዚ ዓይነት ፕሮግራማት እናዳለኻ ክርድእዎ ናይ ምግባር ዓላማ ሒዙ እዩ ዝካየድ ዘሎ ማለት እዩ ናብ ናይ መወዳእታ ዙር ውድድር ሕቶን መልስን ዝሓለፉ ተምሃሮ ዝተፈላለዩ ወረዳታትን ከተማታትን ቦገኖም በቲ ውድድር ታሪክ ተጋሩን ክፈልጡን ኣስር ቀዳሞት ወለዶም ተኸቲሎም ኣብ ትምህርቲ ጸብለል ታንከምጹ ከም ዝሕግዞም ይዛረቡም ታሪኻያታትና ድማ ብደንብ ጌርና ፈሊጥናና ንወለዶ ዝሓልፍ ድማ ቅርሲ ስርሒና ንከይድ ዝብል ሓደ እንትንድና ትምህርቲ ጌርና ሲ ዞም ዝወደቁ ኣያታትና ከመይ ጌርና ዝኣክል ክንድብሶም ንኽእል ምክንያቱ ሓደ ስቴፕ ንድሕሪት ምልሲልና ማለት እዩ ዜሮ ወሕዋትና ወለድናን ማለት እዩ ከመይ ጌርና ክንድብሶም ዝኽእል ዝብል ንሕና ብትምህርቲ ኣቋም ከም ዘለና ዝገልጽ ማለት እዩ ንሶም ከም ካሊ ኮይኖም ንዓዶም ዝገበርዎ መስዋዕት ንሕና ከም ተምሃሮ ኮይና ኣብ ዘለና ትምህርቲ ብጽናዓት ኣጽኒዕና ብደንብ ተመሄርና ንዓድና ዝልውጥ ሓሳብ ንኽነምጽእ
እሺ አንፈትህበና كفت انت طيانا يو بزح تماهرنا انا تاريخ عندنا بزح نفلط غيرنا نفلط نبلنا نفلط غيرنا رسعنا نرنون نستوس غيرنا صبوي نير دس هادي نير تقالب تغبارنا خوان حنا ون تمرتنا طنكرنا حدرم ننقصلينا እቲ ክካይድ ዝቐነየ ውድድር ሕቶን መልስን ተምሃሮም ናይ መወዳእታ ዙር ተሸለምቲ ዕላዊ ዝኾኑሉ ለካቲት 8 2018 ዓመተ ምህረት ከም ዝካየድ እውን ንምፍላጥ ተኻኢሎም ታሪኽ ተጋድሎ 17 ዓመታት ህዝቢ ትግራይ ዝገልጹ ሰነዳት ብዝተኻለ መጠን ተዓቂቦም ዋላ እኳ እንተሃለዉ ብዝግባእ ክስነዱን ክላለዩን ከም ዘይከኣሉ ሰብ ሞያ سندا بيت مذكرة حاولت سماعتاتن بيت صحفة حواحتن حبيرهم تسفاز قعسوي توسق حيزولهم أب موزيم حاولتي سماعتاتنا زلنا زي موزيم زي كاب 10 شعات توسن شعاتن عم تمرت جميروز نبرة تقارلو حزب تقراي كمون قالسي هود حزباوي يعني حرن تقراي كساب 83 ويك عم فراس درجي يابزلو كلهم عينت سندات زبالو سندو زحازه موزيم كم زونه يزنقرلو يهون دامبر كمتي كلام عوز قبو كمتي كزمونو زقبو زمينو اي نوريون زلنا كمتي قدم 10 تات قدم 20 عامت زنبرو كونتات يزلو از موزيم زي حزبهم زنبرو تاريخاوي قرستات امنتاي بركيهلو زطفولو معنات الباسات نيرهم خمزي ذاكرة أبناء أوبريشن بزي مني ما أنستجيا زتقام لازم نور سلزي كم زلات زولن كاو شعات 150 تاريخ ومصحفتن سلسلة إسماعيل شمونتن زخنا خمسين رئيسنا قد دافعتن كعني تغييري ما بدهم بخك أصل فربازلي سوفت كوبي خون هارد كوبي أو زنور نتمو سوفت كوبي حيزم زنور كمبيوتراتهم كعني تغييري قاعد عم بدق بهارد ديسك بتفعل عليه سندات مسمى الكوتا أكلون كود بيت صحفتهم كواناون كاستفعل عليه زي فتحيز سلازنا سيف زخون سندات توصل له ساتون بسرعة كسنر تغيير الله ما هذا كزم من جن تبيت مذكرت كبيلينغو التكنولوجيا وانت حساب تغييري بقولوا زمن كم زي هاي زي خم زي ملطف دم تسرحي جن خزم الديجيتالايز له كاسيتا موزيوم سيتا كون جن يترفوي ما هذا እንደገና ካላይ ካት ዘሎ ቤተ መዘክር ባዕሉ ዘሎና ታሪኩን ግን ናፍተ ወለዶ አም محلፍ በጣም ይዝተርፎ ማለት ዋላይ ሃሉዚ ተወለዶ ናተይሉ ብዛዕባ ታሪኩ ዝፈልጡ ካብዚ ታሪክ ዝተማሃሩ ኻን ቀጻሊ ታውዚ ዘሎ ስሕተቱን አውዚ ዘሎ ጠንካራ ጎኑን ከገውድን ክመራመሩልን ግን ኣይካለን ዘለ ሳሕዝ ማለት ታሪክ ህወሓትን ናይ 17 ዓመታት ብረታዊ ተጋድሎ ህዝቢ ትግራይን ብዝግባእ ምስናድ ዝተጀመሩ ስራሕቲ እኳ እንተሃለዉ ዛጊድ ኣብ መፈጸምታ ከም ዘይበጽሑ ዝሕብራ ሓላፊት ክፍሊ ስነዳ ቤት ጽሕፈት ህወሓት ወይዘሮ ኣብርሀት ጎመራ ውሱናት ጠፍኡ ሰነዳት ከም ዘለውን እቲ ዝበዝሕ ግና ሕዚ እውን ኣብ ከይዲ ስነዳ ከም ዘሎን ይሕብራ ዝበዝሕ ኣሎ እዩ እቲ ዶክመንት ገለገሊ ኣዲስ ኣበባ እውን ዘምጻናዮ ነይሮም ዝበዝሕ ኒአ እዩ ትስካን ዝኾነስ ኒአ እዩ ኣይጠፈና ገለገለ ድማ ያው ተፍቶም ተቃጸሉ ዘይተሰነዱ ዝተወሰነ ዘይተሰርሐ ኣለና እዩ ንኣብነት ከም ናይ ክፍሊ ተዕሊም ናይ ሽም ዝርዝር ናይቲ ተጋዳላይ ትውድብ ሒዞ ጸኒሕ እዩ ስለዚ ከምኦም ዝበሉ ሕዚ ቀረባ ብዙሕ ዘይንረኽቦም ገሊኦም ተጻሒፎም ገሊኦም ዘይተጻሕፉ እንዳሃለው ያው ተጻሒኖም ከይዶም ዝተቃጸሉ ኣለዉ ስለዚ እቲ ዝበዝሕ ስለ ዘሎ ግን ተሰኒዱስ ናብ ህዝቢ ክበጽሕ ናብቲ መንእሰይ ክበጽሕ ክግበር ይከኣል እዩ ይስራሕ ኣሎ ይሕዚ እውን መጽሓፍ ታሪክ እንደወሰዱ ይሰርሕዎ ኣለዉ እዮም ኣይተወደአን ክበጽሕ ግን ይጻዕረሉ ኣሎ እዩ በብዘርፉ ይጻሓፍ ኣሎ እዩ زغبركم تملكتنا على سنبت قطري ساعة 6 فران زحرنا يوم زيناتات اليوم نيرم نزنبرنا حبراو صانحيت ازينانا نمسكن بفزلكمو بروح على سنبت كونكم تمني سلام